وزع اليوم الهلال الأحمر الكردي سلات غذائية مقدمة من مؤسسة كركوك الخيرية على 1100 عائلة من المهجرين القاطنين في منازل بحيي الكورنيش والغربي في مدينة قامشلو، وذلك في ملعب 12 من آذار. وستستكمل عملية توزيع المساعدات غدا لتشمل 7 أحياء هي الكورنيش والغربي الهلالية وقدوربك العنترية والأربوية وحي جودي. وأرسلت مؤسسة كركوك الخيرية 27 شاحنة مساعدات ضمن قافلتين، الأولى ضمت 15 شاحنة والثانية 12 شاحنة، بالإضافة إلى 45 طن من الأدوية مقدمة من مؤسسة كركوك الخيرية وقناة 8 وكتلة هلوست، حيث تم تسليم 40 طنا إلى مشفى الشعب وتوزيع 5 أطنان على العيادات المتنقلة. والمستفيدون من هذه المساعدات هم من مهجري عفرين والشهباء وحلب الذين هجروا نتيجة الهجمات التي تعرضت لها مدينة الرقة والطبقة وحيي الشيخ مقصود والأشرفية في مدينة حلب خلال الفترة الأخيرة.